هاي الدجاجة انا اطلعها من الليل، اتبلها، اغسلها واتبلها بخل وبهارات وملح واخليها، بعدين اطبق لها تمن، ما اهدرها شوية واحشيها واخيطها او عود خشبي تعرفون انتم. بالنسبة للصلصة خل ودبس الرمان وزيت طماطة وفلفل ودارسين قرنفل هيل. خليتها هسه انا على النار، انا منزلتها عندي بالقناة. هاي شوي على الحطب، هاي كلها انا طالعة من الليل، اخلي بالثلاجة يموع يعني واتبل حتى ياخذ طعم ملوحة. هاي بعدين هسه ضفت لها الصلصة، شوية فص بصل وفلفل، واخليها بعدين على الحطب من انزلها اشوفكم. قلبتها الجهة الثانية بعدها على الطباخ، بعدين احولها بصينية التبسي. هاي خليتها بصينية التبسي، بس ضفت لها بوتيتة وحدة، صرت طيبة البوتيتة بهاي الصلصة مالتها. والتمن احمر، سويت تمن ابيض، هني يدورون تمن. هاي خليناها على الحطب يصير طعامها يخبل، طعام الحطب. هاي المشوية. هذا فطورنا كمان بخير ونعمة من رب العالمين. هاي الدجاجة مالتنا، وهاي الشوي تمن أبيض. هاي فتوش تمن أحمر. هاي حشوة مال برياني لما نخبطها.